Bonsoir, bonsoir et bienvenue dans une séance de communication avec le langage. في هاد الحصة غادي نشوفوا واحد الديالوج غنكتبوه غنشرحوه مزيان نجاوبوا على هاد لي زيكزيرسيس كاملين اللي في الصفحة 120 و 121 كما دائما مع ما يكفي وما يلزم من الشروحات. عندنا لا بروميير روبريك افون ليكوت، يعني قبل كاع ما نسمعوا الديالوج خصنا نجاوبوا على هاد 3 كيسيون. عندنا كي سونتيل، شكون هادو؟ او سو تروفتيل، فين كاينين؟ وعندنا كوفونتيل، اش راهم كيديروا؟ نجاوبوا على هاد لي كيسيون هادو. Alors pour la première question ديال كي سونتيل on va dire غادي نقولوا ce sont يونس et sa maman. هادو يونس وماماه. بيان سور معاهم حتى الطبيب، مي لا دوزيام كيسيون هي اللي ما خلاتناش نذكروه باش ما نبقاوش نكثروا الهضره. الوغ عندنا او سو تروفتيل غادي نقولوا ils sont chez le médecin، راه كاينين عند الطبيب. فوالا. Que font-ils? Le docteur examine يونس. الدكتور راه كيفحص يونس، يمكن نقولوا عاوتاني il consulte le docteur، يعني يونس وماماه مشاو يستشروا الطبيب، مشاو يطلبوا استشاره طبيه. تري بيان. دابا غادي نشوفوا الديالوج ونشرحوه من بعد. فوالا دابا غادي نقراو هاد الديالوج هذا ونشرحوه. La maman: bonjour docteur. Le docteur: bonjour madame. La maman: nous sommes venus vous consulter à propos de l'état de santé de mon fils. جينا باش نستشروك حول الصحة ديال ولدي. Le docteur: bonjour Younes. Younes: bonjour docteur. Le docteur: de quoi souffres-tu? يعني مناش كتعاني؟ يونس: j'ai de douleurs au niveau du ventre. عندي آلام في البطن. Le docteur: viens ici، اجي لهنا، monte sur cette paillasse، طلع فوق هاد الباياس، et laisse-moi voir، خليني نشوف. ton ventre est ballonné، البطن ديالك منفوخ منتفخ. يونس: cela me fait mal quand vous appuyez avec votre stéthoscope. هاد الشيء كيضرني شويه ملي كتبرك عليا بديك الصناطه ديالك. الستيثوسكوب هي الصناطه ديال الطبيب. Le docteur: tu as certainement mangé de mauvais aliments. راك اكيد كليت شي حاجه، شي ماكله خايبه. Très bien. يونس: hier، البارح، j'ai mangé un sandwich dans le snack du quartier. كليت واحد الساندويتش في السناك ديال الحي avec une variété de sauce، مع واحد لا صوص. Et en rentrant j'ai pris des chips. ملي كنت غندخل للدار كليت واحد chips. Au docteur: il faut bien faire attention à ce qu'on mange. ضروري خصنا نردوا البال داكشي اللي كناكلو. Le corps a besoin de la bonne nourriture pour fonctionner. الجسم محتاج للتغذية السليمة ولا التغذية الجيدة باش يخدم، باش يعمل مزيان، باش يشتغل مزيان. اوكي. Pour cette raison، ولهذا السبب il est nécessaire de diversifier les aliments en quantité raisonnable. وهذا علاش راه ضروري بزاف باش ننوعوا الأغذية ديالنا وبكميات معقولة، ما نزيدوش بزاف، ما نقصوش، ما تكونش الكمية قليلة بزاف. Il faut prendre des fruits, des légumes, des produits laitiers, de la viande, du poisson, de légumineuses, des œufs. وضروري ما ناكلو الفواكه، خضار، مشتقات الحليب، اللحم، الأسماك، القطاني والبيض. Il faut aussi prendre suffisamment d'eau et de jus. ضروري ما نشربو الماء بواحد الكمية كافية والعصير. Il vaut mieux éviter la consommation excessive de graisses saturées comme la charcuterie, le beurre, les graisses animales, et à éviter aussi le sucre artificiel. الأحسن نتجنبو الأكل ديال الشحوم المشبعة بحال لا شاركوتري، بحال اللحم ديال الخنزير. هذه راه أكيد ما خصناش ناكلوها، راه أكيد هذه ضروري ما فيهاش نقاش. لو بور، الزبدة، السمن، لي غريس انيمال، الشحوم ديال الحيوانات. وضروري ما نتجنبوا ايضا السكر الصناعي. السكر الصناعي هو جميع السكر اللي كنستعملوه في الطعام ديالنا، حتى هو راه خايب خطير، لان خصنا نقصوا منه بكميات كبيره او لا نحيدوه كاع سي لي بوسيبل، ونعوضوه بالسكر الموجود في الفواكه. فوالا. دابا نعاودو نجاوبوا على هاد الاسئله من بعد ما قرينا الديالوج. هنا في الاول راه شفناه جاوبنا عليهم غير من الصوره. بون، عندنا جو كوش لا بون ريبونس.
غادي نخيرو فينا هو الجواب الصحيح ونديرو عليه علامة. يونس et sa maman sont chez راهم عند من؟ عند لو دكتور لو ديريكتور دو ليكول، عند مدير المدرسة، لو دونتيست طبيب الأسنان، ou bien le médecin الطبيب. alors ils sont chez le médecin. il a mal au واو اش كيوجعو هاد يونس هذا؟ او دون كيوجعو سنيه، وجونو كتوجعو ركبتو، او فونتر. il a mangé quoi؟ اش كلا يونس؟ كلا اون بوم بوري، شي تفاحة خامجة معفنة. un tagine كلا شي طاجين. un sandwich et des chips. voilà la troisième. La deuxième question مطلوب منا à partir des images suivantes من هاد الصورة وهادي هاد جوج تصاور. je nomme 4 fruits et 4 légumes. غادي نستخرج من هنا 4 ديال الفواكه نكتب سمياتهم، و4 ديال الخضر نكتب سمياتهم. سي بيان، حنا غنكتبوهم كاملين هادو اللي كيبانو هنا وانت اختار. الوغ لي فخوي عندنا اناناس، بوم، بانان، فريز، بواغ. لو بواغ هو الإجاص. بيش الخوخ. عندنا باستيك راه كاينه من اللور مخبيه شويه، فوالا كتبان واحد شويه هنا. لو باستيك دلاع. عندنا اورانج كاينين تماك، وعندنا لو غيزان. ما عرفتش المشماش واش كاين ولا نو، مي انا شكيت كاين الخوخ. لو بيش. لي ليغوم عندنا لا ليتو هي الخص، الاوبرجين هو الدنجال، كاروت باين، طوماط بيان سور طوماط سوريز مي اون فان دو كونترا طوماط. لو بوافرون هو الفلفله، كاينه روج جون. عندنا لونيون البصل، وعندنا لو بروكولي. لو بروكولي هو اللي كاين حتى هو في اللور. فوالا لو بروكولي هو هذا اللي كاين هنايا، راه بحال الشوفلور هو خضر. الوغ لي كيسيون اللي عندنا هنايا جو مي فري ou faux devant chacune des phrases suivantes. عندنا هنايا 4 لي فراز نقراوهم واعتمادا على داكشي اللي سمعنا في الديالوج. غادي نديرو هنا vrai ou faux. عندنا le corps a besoin seulement de pain pour bien fonctionner. الجسم خاصو فقط الخبز باش يمكن يشتغل، باش يمكن يكون باش يعيش. vrai ولا faux؟ faux. il faut prendre des conserves et des sucreries tous les jours. خصنا ضروري ناكلو يوميا المعلبات، الأغذية المعلبة والحلويات. هادشي فغي و فو؟ واضح فو. une bonne alimentation est variée en quantité raisonnable. التغذية السليمة خصها تكون متنوعة وبكميات مناسبة، ماشي بزاف زايدة، ماشي قليلة أقل من الحاجة. alors c'est vrai. l'eau et les jus ne sont pas indispensables. الماء والعصير ولا العصائر ما زايدين ناقصين، ماشي مهمين. هادشي صحيح؟ non c'est faux. elles sont importants, très importants. Alors la deuxième question, مطلوب منا j'écris le premier conseil que le médecin a donné à Younes. نكتب النصيحة الأولى اللي الطبيب عطا ليونس. بون برا قال له واحد الجريدة هاد النصائح غنكتبو الأولى فيهم فقط. إي بيان النصيحة الأولى اللي قال له هي هادي. il lui dit il faut faire attention à ce qu'on mange. خصنا نردو البال داكشي اللي كناكلو. يعني ما يبقاش الواحد يعتقد بأن الماكلة ما خصها حتى شي حاجة د الاهتمام. اللي طاحت قدامك دوزها لكرشك. نو، كيف ما كانت قديمة مزيانة ما مزياناش، مهمة ماشي مهمة، ضارة نافعة، زايد ناقص. نو سي با فغي. الأكل مهم جدا. لا بون نوريتور مهمة جدا. Alors je cite les aliments déconseillés par le médecin et j'en ajoute d'autres. Après l'écoute, يعني من بعد ما سمعنا الديالوج جوج مرات غنجاوبو على je cite les aliments conseillés par le médecin et j'en ajoute d'autres. غادي نذكر هنا الأغذية أولا الأطعمة اللي نصحو بها الطبيب ونزيد شي وحدين أخرين. أوكي. les aliments conseillés par le médecin يعني الأطعمة ولا الأغذية اللي ينصحو بها الطبيب. لي فخوي فواكه، لي ليغوم الخضر، لو بواسون السمك، لي ليغيمينوز القطاني، لي زو البيض، لو اي لو جي الماء والعصير. اي جاجوت ونضيفو لهم حنا هاد الشويه لان الطبيب الصراحه ذكر كل شيء المهم. لو بان كومبلي
الخبز الكامل يعني ماشي الفورس، الخبز اللي بالنخاله ديالو. لي فخوي سيك، الفواكه الجافه. بيان سور لو دكتور il a dit لي فخوي، مي نورمالمون لورسكون بارل دي فخوي كنهضروا على لي فخوي طازجه. لي فخوي سيك يعني بحال لي نوا يعني الكركاع، لي زاموند، اللوز، الكاوكاو، لي كاكاوات، لو بيستاش، الفستق، لي نوازيت، اتسيتيرا. المهم لو غيزان سيك، الزبيب، لي دات حتى هما مهمين بزاف، اي لو ميال، العسل. Deuxième question, je cite les aliments déconseillés par le médecin et j'en ajoute d'autres. غادي نذكروا الأغذية اللي نصحوا الطبيب يبعد عليها ونزيدوا شي وحدين أخرين. Les aliments déconseillés par le médecin اللي نصحوا يبعد عليهم les graisses saturées. قلنا هذيك الشحوم المشبعة بحال مثلا الشحمة ديال الخنزير، الحلوف، أصلا بلا هادي ضروري خص الواحد يبعد عليها وبزاف. لو بور، السمن، الزبدة ماشي ما ياكلهمش، ما ياكلش فيهم بزاف. لي غريس انيمال هادو من الاحسن ما ياكلهمش الواحد، الشحمه ديال جميع الحيوانات. لو سكر ارتيفيسيال، والسكر الصناعي، السكر اللي كنديرو في الاطعمه ديالنا، الحلويات والمشروبات، عصير، اتاي، قهوه، اتسيتيرا، راه ديكونسيي، راه صعيب خطير وخص الواحد ينقص منه بزاف. اي جاجوت ونزيدو حنايا لي بواسون غازوز، المشروبات الغازيه، يعني كلهم الانواع ديال المناضات راهم ضارين وخص الواحد يبعد عليهم. لي كونسيرف هي ديك الاغذيه المعلبه اللي كاينه دون دي بواط، ولا جميع الاغذيه المعلبه كلها بواط كانت ولا بلاستيك ولا اتسيتيرا ولا قرعه ولا الزاج ولا كيف ما كان. داكوغ، هذا الشيء يبعد عليه الانسان ما امكن. اوكي. الوغ هنا غادي نشوفوا في هاد لا روبريك جو روتيان دي اكسبرسيون اللي عندهم مع اكسبليكي، كيفاش نشرحوا شي وضعيه، نشرحوا شي حاجه، نشرحوا شي حاله. سي بيان. الوغ بور دوموندي اون اكسبليكاسيون، باش تطلب واحد الشرح، واحد التوضيح على واحد الحاجه، كطرح السؤال دائما بوركوا، علاش. الجواب ديالها كيكون هو باسكو، لان، او لا ايضا كار، حتى هي. لو فوكابولير يعني واحد لو ليكسيك، واحد المعجم اللي مرتبط بهذا لو تيم اللي راحنا فيه ديال لا سونتي. عندنا لا غاسترونومي يعني فن الطبخ، لا نوريتور التغذيه، لا كويزين المطبخ، لو غو هو الذوق، لي فيرب دو لاليمونطاسيون، لي فيرب اللي كنستعملوا عليهم علاقه بالتغذيه. عندنا ديجوني يعني الفطار، ديني هي تعشى، غوتي هي دار كاسكروط ولا هي تذوق، بروندغ هي اخذ ولا اكل، كويزيني هي يطبخ، بواغ هي كيشرب. بور بريسيزي اون كونتيتي، باش نهضروا على الكميه ديال شي حاجه، ديال شي طعام، با دو يعني ممنوع تكون في الماكله ديالك. غادي نقولوا شي واحد مثلا مريض بالسكر غنقولوا له با دو سكر، ولا مريض بالطونسيون غنقولوا له با دو سيل. شي واحد اللي كيضروا الجهاز الهضمي غنقولوا له با دو بواسون غازوز، ما تشربش المشروبات الغازيه. بو دو، كل غير شي شويه من كذا كذا. بوكو دو يعني بزاف من كذا كذا، مثلا نقول له بوكو دو من الماء مثلا، بوكو دو فروي، بوكو فوالا. نقولوا له هنا نقولوا بو دو سكر ارتيفيسيال، شي شويه قليل بزاف. لي غوبا هي الوجبات، لو بوتي ديجوني الفطور، لو ديجوني الغداء، لو ديني هو العشاء، لو غوتي هو كاسكروط. Interroger sur la santé باش تسول شي واحد على الصحة ديالو، غندي ça ne va pas، بيان نقولوا له هي ان بروبليم، كاين شي مشكل، شي حاجة ماشي هي هذيك. exprimer la douleur باش تعبر على الآلام، avoir mal à، نقولوا راه عندي آلام في الراس، في الرجل، au ventre، à la tête، au genou، au cou. Très bien. Partie du corps, كنزيدوا la partie du corps كما ذكرنا دابا. Ne pas se sentir bien, je me sens mal, j'ai mal. Avoir de la fièvre, نقولوا j'ai de la fièvre، عندي السخانة. Alors se soigner, utiliser une pommade، نستعمل واحد البوماده مرهم. On peut dire aussi appliquer une pommade، كيما هنايا appliquer un pansement، نديروا واحد الفصمه. prendre un médicament هي اخذ الدواء، شربوا او لا اتسيتيرا. du sirop
Voilà. Les petits problèmes de santé, عندنا des petits problèmes يعني اللي كيجيو لبزاف د الناس وعادة وكيتكرروا هي un coup de soleil يعني ضربة الشمس، ضربات الشمس، de chaleur ضربات الحرارة، une piqûre de moustique شي عضة ولا لسعة ديال شي حشرة، un rhume زكام، tousser شوية د الكحة. Voilà. Troisième question, par petit groupe يعني في مجموعات صغيرة، جوج تلاميذ ثلاثة أربعة. J'entoure les aliments à prendre chaque jour et j'explique pourquoi. غادي نخيروا فينا هي هنايا الماكلة اللي يمكن ناخذها يوميا وعلاش. الوغ راه واضحة بزاف، عندنا هادو من هاد الجيل هنا ايفيتي، بعدوا منهم. هادو وي، هادو اللي خصنا نتناولو يوميا. سي سو كون دوا مونجي chaque jour. Pourquoi? Alors cet exercice nous demande par petit groupe في مجموعات صغيرة يعني ثلاثة أو أربعة. J'entoure les aliments à prendre chaque jour et explique ou bien j'explique pourquoi. غادي نختار فينا هي الأطعمة اللي يمكن ناخذ كل نهار ونشرح ونقول علاش. إذا عندنا هنايا مشروب غازي يعني مناضة، هنا حلويات دي بونبون دو لا لي شيبس، عندنا هنا لي ليغوم وعندنا هنا لو بواسون. إذا غنقول هنا on doit manger les légumes et les poissons. غادي ناكل الأسماك والخضر. علاش؟ car ils contiennent les vitamines et les protéines et les sels minéraux qui sont nécessaires pour notre corps. لأن فيهم الفيتامينات والبروتينات والأملاح المعدنية الضرورية للجسم ديالنا. Alors, réinvestir, عندنا à jouer 2 par 2. جوج بجوج. كل جوج ديال التلميذات بيناتهم. Tu as un problème de santé, être constipé، عندك واحد المشكل صحي يعني عندك القبض، être constipé، avoir la diarrhée، فيك لا diarrhée مثلا الإسهال، coup de soleil يعني ضربتك الشمس. Tu vas chez le médecin et tu expliques ton problème. غتمشي لعند الطبيب وغتقول له المشكل ديالك. Très bien. La douleur اللي كتحس بها، tu racontes ce qui s'est passé وتقول له اش وقع. Le médecin va te prescrire un médicament pour te soigner. ولو ميدسان غادي يكتب لك واحد الدواء باش تعالج. الو غادي تكتب داك الديالوج بيناتكم نتوما ديروه بجوج بيناتكم. Et voilà le dialogue. Houssine, bonjour docteur. Le docteur, bonjour Houssine. As-tu mal? واش كضرك شي حاجة؟ Houssine, oui docteur. Depuis hier, j'ai de la diarrhée, des douleurs au niveau du ventre et aussi je me sens fatigué. من البارح عندي الإسهال وآلام في البطن وأيضا كنحس براسي عيان. As-tu vomi? واش تقيت؟ رديت؟ Non docteur. Le docteur, as-tu mangé quelque chose inhabituel? واش كليت شي حاجة ماشي موالفة ليك ماشي معتادة؟ Houssine, j'ai mangé un tagine tard la nuit et j'ai bu une limonade. حسين تعشى بواحد الطاجين ومعطل الليل مأخر وشرب واحد المناضة. Oh non, il faut respecter les temps des repas. ضروري ما تحترم الأوقات ديال الوجبات. Prends ces médicaments، خذ هذا الدواء، mais bois aussi beaucoup d'eau، ولكن شرب بزاف ديال الماء. Merci docteur. Le docteur ne mange pas trop، ما تاكلش بزاف، et surtout la nuit وخصوصا في الليل. بالنسبة لو بروجي دو كلاس غادي نديرو واحد الحصة خاصة بلو بروجي دو كلاس وغنجمعو فيها جميع هاد الأسئلة المتفرقة في هاد الوحدة هادي، غنجمعوهم كلهم في فيديو واحد. غادي تلقاو لو لين ديالو في الاخر ديال الفيديوهات، جميع الفيديوهات ديال هاد لونيتي هادي. سي لا فان دو سيت سيونس. كنتمنى لكم الاستفادة، صادقا كنتمنى لكم الاستفادة. ابونيفو، بارطاجي، لايك، كتبوا كومونتير، والاساس اجتهدوا مزيان، قراو مزيان. اوفوار.